السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أقدم لكم أصوات للأورج 2016 للأندرويد. الأصوات تقريبا بيهن أكثر من 100 صوت. من تنزلهن راح تطلع لك حافظة، تفك الضغط عليها ببرنامج فك الضغط، أي برنامج فك الضغط تنزله من سوق بلاي. من تفك الضغط عليها راح يطلع لك هذن الحافظات، كل حافظة اسمها وبيها الأصوات مالاتها، أنواع الأصوات: أصوات بيانو، أصوات string، أصوات ناي، أصوات ياماها، أنواع الأصوات. هاي عندك هنا أصوات string، هذن أصوات، كل حافظة بها أصواتها. هذا صوت صفير، أنواع الأصوات. هسه راح أسمعكم شوي من الأصوات، وإن شاء الله بغير فيديو هم أرفع لكم أصوات يختلفن على ذني. أتمنى الأصوات يعجبنكم إن شاء الله. لا تنسى الاشتراك بالقناة وشكرا لكم.